ألف مبروك يا عريس. ربنا يبارك. ألف مبروك يا بنيتي وعقبال البكاري. والله يا ماما أنا عارفة حسني سجعانة ودمي هربان مني. ربنا يطمن بخير يا بنيتي ويجعل دخلتك دخلة خير وهاني. دخلة ايه؟ والله ما انا عارفه اذا كانت دخلة ايه ولا خارجة ايه. مبروك عرسنا. يبارك فيك يا حضرة النايب. نايب ده ايه عاد؟ احنا من دلوقتي جينا اهل. انا بقيت عمك زي ما انا عم حكمة تمام. ان شاء الله. مش هوصيك على حكمة. دي بالتقوى الكبير الله يرحمه تتحط على الجرح كتير. اطمن يا سادق بيه. بنتكم في عينينا التنين وما شالتهاش الارض شلوها فوق راسنا اللي بيجي بيتنا دلوك. طبعا احنا بقينا عيله واحده واتحدنا جوه مين يستجري هو بلاحينه. اتفضل يا كبير. اتفضل. اتفضل. الف مبروك يا ولد. مبروك. الف مبروك. الله يبارك فيك. مبروك يا دياب. مبروك يا كبير. مبروك يا دياب. مبروك. الله يبارك فيك. مبروك يا عرشنا. الف مبروك. اليوم مبروك يا ابو الاسد. مبروك يا عريس. الف مبروك. من النهارده بقالي اخوات رجاله كبار. مين دي؟ مبروك. اخو عروستك وخال عيالك اللي حييجوا. اهلا. اهلا بيك. مبروك مبروك يا ابو نسر. مبروك. الف مبروك يا سيدي الناس. على ايه؟ على الجوازه يا سيدي. والله ولا عارف ان كانت جوازه ولا جنازه. علي يا اخوي انا النهارده عريس. مبروك عليك يا عريس. قول لي يا اخوي. قول. هي العروسه حلوه ولا على مجوسهم؟ قلت لك اطمن. ابوك ما ينجلكش حاجه عيب شوافي. وبعدين مرتك فوق يا عريس. جنب اخواتك البنات. طلع لها. يا يا عريس. ايه ده؟ بالك انت ابوك لو لمح القزازه دي هيطين عيشتك. ما هو عارف احنا قاعدين بنعملوا ايه. بنعملوا ايه يعني؟ ده خمره حرام يعني. هي بس الخمره اللي حرام يعني اللي عمله ابوك حلال قوي. بزيادك يا جابر خليني اشرب عشان انسى. تنسى يا عاد؟ انسى الجوجل اللي جوزته هاني انت وابوك. همل داي وقوم. أهل العروسة مستنين ياخدوا البشارة. قوم يلا. قوم يا عريس دي الليلة ليلتك. الليلة سودة ومطينة الطين. الله يسامحك يا أبوي. دياب البطاش يوقع الوقع المطينة داي. كلنا ليه إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هي فرقة القمر داي. انت مين؟ حكمة. حكمة مين؟ مرتك. مرتي؟ ايوه. تحب اوريك الجسيمة؟ لا انا ما سكران شيء. انا ما سكران شيء. امال مين بوز الاخت اللي كانت واقعة على الشباك داي؟ دي ستوتة الماشط. ماشطة؟ ربنا يحرقها. دي كانت حتضيع علينا الليلة كلها. ليه؟ لهو انت افتكرتها؟ افتكرتها انت وقفلت من الدنيا والدخل كله بسبب يا مسكين. بس ملحوقة حكمت. انت حلوة قوي. معقولة في بنات حلوين كده بلدنا؟ بلدنا فيها الخير كتير لكن عيالها اللي زيك سايبينها ومش دارين بيها واصل. صح. بقول لك ايه؟ ما تيجي في باطي حبابي. لا ايه في ايه؟ مش دلوك.
يا بنت مكسوفة مني ولا ايه؟ ده انا جوزك. على الورق بس. قصدك ايه؟ ما فهمش. يعني كل شيء بتوعي. بس النهاردة فرحي ودي دخلتي وده حق الشرعي. كل شيء بالخناق الا الحاجات دي بالاتفاق. طب ما تيجي نتفقوا يا بنت الناس. تعالي مش بيلوى. امال ميتة. لما يأذن ربنا وتنفذ اللي في راسي الاول. وايه اللي في راسك يا بنت؟ قولي. ترجع لي ورثي اللي نهبوا عمي صدق به بعد موت ابوي. وده وقته دلوقتي. اعجلي يا حكمت وخلي الليلة دي تعدي على خير. لا انا ما هبقاش حلالك وخدمتك ومرتك غير لما ترجع لي ورثي اللي نهبوا عمي. قدري نصيبك من ورث ابوكي وانا اديهمك من جيبي. لا انا عايزه ورثي من جيب عمي. وهنقعد اخواتك ده لحد ما اجيب لك ورثك من عمك. والله انت وشطارتك يا دي اليوم المطين بطين. والله ورجعت لاصلك يا ابن بتعة الكتعي ولبست اللاسة والجلابية. من فات قديم وتاه يا مصطاي. الا بالحق انت منين؟ بقال اكتر من سنتين اعرفك ومعرفش نقبك منين. نابي ولا نابك اللي هيطلع على شوني. شكلك كده زرع اسفلت مالكش اصل واصل. هو عليك انا تقول عليا كده. انا فلاح فلاح ابن فلاح من كفر الشيخ. كفر الشيخ. ايوه اجدعناه. طب والمنديل واهلك اللي بره عاوزين يطمنوا عليك اقول لهم ايه؟ قول اللي تقوله انا ما يهمنيش حد واصل. هو اليوم باقي من اوله. اسمع يا هدان. أوامرك يا سيدي. عاوزك تجيب لي سكينة وفروجة صاحية ووعاك حد يلمحك. وانت عاوز الفروجة في ايه يا سيدي؟ عشان اذبحها لمرتي بدل القطة. بسة يعني؟ ايوه يا زفت انت. طب ما انا ممكن ادور لك على بسة. لساك حتدور؟ جاتك ضربة تفك لحم صدرك. وهدان اوعاك حد يلمحك او تعوق. حكمت. نعم. انت من امبارح القعده دي؟ ايوه. انت عليك ذنب بتخلصيه؟ الذنب ذنب عمي اللي جوزني ليك غصب عشان خاطر مصالحه مع عيلتكوا تمشي. طب لما هو ذنب عمك بتخلصيه مني ليه؟ عشان انت دلوقتي جوزي يعني حالي ومالي وكل حاجه ليه في الدنيا. افتكرت دلوقتي اني جوزك؟ كان فين الكلام ده ليلة امبارح؟ اسمع يا بنت، أنا صح تربيت في مصر وتعلمت في مدارسها، لكن في الأول والآخر أنا راجل صعيدي، ما أقبلش على نفسي، واحدة ما رضياش بيا، ونظام لو يدي راع بتاع الحريم ده ما يخيلش علي، لو ما عاوزاني شيء أطلقك ودلوك. لكن لو عاوزاني ومن غير غصب أحطك في عينيا التنين. وخليك ست الناس كلها
ولو ليكي حق فخر الدنيا هجيبهولك، بس كله في الادب والاصول. حطي عقلك في راسك تعرفي خلاصك، فاهمه ولا لا؟